أحبتي مشاهدي ومتابعي قناة المنهاج الفضائية، أهلا وسهلا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألتقي بكم في هذا اليوم في حلقة جديدة من برنامج المنهاج الطبي. واليوم راح نتكلم عن موضوع مهم جدا وحقيقة وخطر على حياة الإنسان، وهو موضوع الشخير وتوقف النفس أثناء النوم. حقيقة بداية هو الشخير عملية انسداد جزء من الجهاز التنفسي العلوي اللي هو مشمول بالأنف والحلق والحنجرة من الجهة العلوية. حقيقة هذا الشخير راح يكون أكثر شيء عندنا وين يصير بالأشخاص اللي يكون هو يعني عنده سمنة مفرطة، أو اللي يتناولون كحول مثلا، أو اللي ياخذون مثلا أدوية مهدئة، راح يكون عنده استرخاء بالعضلات، إضافة إلى بعض الأمراض اللي هو مثلا يكون ترهل العضلات، أو الأشخاص اللي مصابين بشلل الأطفال أو متلازمة داون راح يكون عندهم الشخير أيضا قوي جدا. الشخير طبعا الانسان يكون وزنه المفروض المثالي، عندنا معادلتين يكون وزن الانسان المثالي. المعادله الاولى بسيطه جدا، انه طول الانسان فوق المتر، طول الانسان فوق المتر هو المفروض يساوي وزنه للنساء زائد 10 كيلو غرام للرجال. بمعنى شخص مثلا وزنه 160 كيلو، المفروض العفو وزنه 160 سنتيم، المفروض يكون المرأة وزنها 60 كيلو، والرجل مسموح له يكون 70 كيلو، يعني 10 كيلوات للرجال فوق الزيادة بالطول فوق المتر. يعني المتر قلنا زيادة فوق المتر، هذا الوزن بالنسبة يكون للنساء زائد 10 كيلوات بالنسبة للرجال. أو المعادلة الثانية أنه الوزن بالكيلوغرام على الطول بالمتر تربيع. طبعا يسموه بودي ماس اندكس، اللي هو المفروض طبيعي يكون 25. اذا كان اكثر من 27 راح يكون اكو عنده سمنه مفرطه، وراح يكون يؤدي الى شخير وتوقف النفس اثناء النوم. حقيقة احنا شنو راح يعاني من عندنا الشخص اللي يكون راح نلاحظ حقيقة في الصورة المبينة الآن أمامنا مجرى التنفس راح يكون من الأنف، ومن 50% من الأنف الهواء يدخل، و50% من الفم يلتقون باللهات المرنة خلف اللهات المرنة. لاحظ هذه الصورة التنفس الطبيعي، بينما بالصورة الأخرى أكو عندنا انسداد بهذا التنفس لما يدخل الهواء من الأنف ويدخل من الفم، يعني بالمنطقة اللي خلف اللهات المرنة راح يكون هنا الانسداد، واللي راح يؤدي لنا إلى الشخير وتوقف التنفس. حقيقة توقف التنفس هذا إيش راح يسوي لنا للمريض؟ ايش راح يسوي لنا للمريض؟ حقيقه اكو عده امراض كما مبينه بالصوره الان. راح يكون عنده المريض اللي يكون يشوخر توقف عند التنفس، اولا راح يكون اكو عنده سكر، اثنين راح يكون اكو عنده ضغط، لانه الاكسجين اللي يدخل للقلب راح يكون قليل فيرتفع ثاني اكسيد الكربون بالدم، والاكسجين قليل راح يؤدي الى ارتفاع ضغط الدم، والى زياده بالدهون، والى الجلطات، وحتى الموت المفاجئ. المريض اللي راح يكون يعاني من شخير راح يعني يكون اساسا نبدي بالاشياء البسيطه اللي يعاني من عندها. اولا الم بالراس وخصوصا اثناء الاستيقاظ بالصباح، اثنين يكون يعني تعب وارهاق عام، ثلاثه عصبيه، اربعه سوء المزاج، خمسة قلة النشاط أثناء اليوم. ويعني مثل لاحظ الصورة أنه الشخص هذا يعني نايم أثناء ما هو قاعد، يعني راح يكون يعني ومن بعض الأحيان يسوون لنا حوادث، يحسكون يعني ينام أثناء السياقة ويسوي لنا حوادث. إضافة إلى أنه الإزعاج، مثل لاحظ الصورة هذه، إن الإزعاج الشخص اللي يكون بقربك، يعني يكون نايم بقربك، راح يكون الشخير يعني قوي جدا. احنا نسميه يعني أنتي سوشيال، يعني مضاد يعني عدواني للأشخاص اللي يكونون بجانبك. حقيقة نجي إلى احنا أهم أسباب للشخير بالنسبة للأطفال هو الزوائد اللحمية خلف الأنف واللوزتين، راح ذولا يكونون يعني حجمهم كبير بحيث يسدون التنفس. بالنسبة لنا احنا يعني 70% من الشخير راح يكون كما مبين بالصورة الآن في الجزء من اللهة المرنة اللي يعرف عند الناس خطأ يسموه لسان الموت، وهذا خطأ طبعا، يسموها اللهة المرنة كلها طبعا. والجزء اللي هو ايضا يعني يسموه لسان الموت ايضا هذا، اضافه الى استرخاء في العضلات البلعوم واللوزتين. تقريبا 70% من الشخير راح يكون في هذه المنطقه. طبعا زين، احنا حتى نريد نقلل يعني الشخير، شلون نقدر نعالج الشخير بدون ما نقدر نسوي عمليه؟ طبعا اولا ننصح بالنوم يكون اولا جانبي. راح يقول انه مثلا مواطن انا صعب مثلا اقدر اندار على ظهري، ممكن يكون يخلي وساده خلف ظهره وينام جانبي، حتى مثلا من يندار على الظهر ما يقدر مثلا. هذه اولا. اثنين تقليل الوزن. الوزن المثالي مثل ما قلنا الانسان هو بعد الطول بعد المتر
الطول. بعد المتر يكون هو هذا الوزن المثالي للمرأة، وزائد 10 كيلوات مسموح بها للرجل، فالمفروض الإنسان يقلل وزنه إلى هذا المستوى. طبعا احنا يعني شوف هسه مثلا هذه الصورة مبينة الآن، يعني أول صورة هذا الإنسان الطبيعي أثناء ما يفتح فمه، شوف اللسان واضح، وهذا ما يعرف عند العوام أنه خطأ نسميه لسان الموت، وإنما هو جزء من اللهاء المرنة، واللوزتين واضحة. شوف الدرجة الثانية من الانسداد، والدرجة الثالثة، شوف الدرجة الرابعة اللي راح يكون الشخير في هذه المنطقة باللسان الخلفي، واللهاء المرنة أيضا وجزء من عندها، واسترخاء في عضلات اللوزتين والبلعوم. طبعا احنا حتى يعني نعالج هذا المريض، يعني اشهر العمليات والبسيطه جدا هو استئصال جزء اللهات المرنه أو ما يسمى لسان الموت عند الناس بالليزر. طبعا عملية بسيطة جدا تحت التخدير الموضعي، متوفرة في مدينة الصدر الطبية، ومتوفرة في بعض العيادات الخاصة. تحت التخدير الموضعي نستأصل جزء من اللهاء المرنة، ويعني نحاول بالليزر نعمل شق باللهاء المرنة. حتى شنو فكرتنا من العملية؟ انه يكون هذه اللهاء المرنة، لانه اثناء النوم راح يكون بها استرخاء، فراح تكون تتصلب وتتليف ويقل الشخير عند المريض. طبعا هذا الصورة حقيقة تبين لنا الأمراض اللي راح تصير عند الإنسان اللي يشوخر ويتوقف عنده التنفس، اللي مثل ما مبين أنه السكر والضغط وارتفاع بالدهون والجلطة والموت المفاجئ، إضافة إلى حوادث السير اللي يصير بالنهار، لأنه الإنسان راح يكون ينام ممكن أثناء السياقة، أو ممكن ينام أثناء العمل، وقلة في إنتاج العمل. طبعا الحقيقة المريض إذا ما استفاد من العملية اللي هو نسميها تحت الليزر، هسه هذه الصورة حقيقة واضحة بالنسبة للمشاهدين الكرام، هذه اللي يسموها الناس يسموها هذه لسان الموت. طبعا هي هذا خطأ، لسان الموت هو يمنع دخول الطعام إلى الحنجرة، طبعا يكون بهذا المستوى يعني تحت تفاحة آدم تقريبا، ولكن هذه يسميها جزء من اللهاء المرنة. طبعا إلها فائدة ببعض اللغات الرومانية القديمة، ببعض مخارج الحروف الرومانية القديمة، فاحنا ممكن نستأصلها بالليزر بسهولة جدا وماكو أي تأثير على المريض. فاحنا بالليزر وتحت التخدير الموضعي راح نستأصل هذه اللهاء، جزء من اللهاء المرنة، ونضرب الليزر هنا، نعمل جرح بهذا الليزر منا، ونعمل جرح بالليزر هنا. هذا راح يليف لنا اللهاء المرنة. تقريبا نسبة الفائدة بهذه العملية هي تقريبا 70%. إذا هذه العملية ما استفاد من عندها المريض، ايش راح نلجأ إلى عملية أخرى أكبر من هذه العملية. هذه العملية الأخرى طبعا هذا الفيديو راح يوضح لنا كيف نستأصل الجزء اللهاء المرنة بالليزر تحت التخدير الموضعي. إذا المريض ما استفاد من الاستئصال اللهاء المرنة بالليزر تحت التخدير الموضعي، راح نلجأ إلى عملية أكبر، وهي عملية استئصال اللوزتين. يعني بعد استئصال اللوزتين نستخدم الجدار الأمامي للوزتين، ويعني نخيط على الجدار الخلفي من الجهتين طبعا، ونستأصل جزء من اللسان، ونستأصل اللهاء المرنة في محاولة لأنه نفتح يعني أكبر مجرى للهواء. طبعا هذه عملية حقيقة نستخدمها بالسمنة المفرطة حقيقة، واللي ما يستفادون من عملية استئصال اللهاء المرنة. طبعا هناك بعض العمليات الأخرى، ممكن أنه يعني الفك السفلي ممكن بعملية يعني نحاول ننزله للأسفل حتى نفتح المجال أكثر، أو ممكن الفك العلوي أيضا بعملية أخرى ممكن يعني نقدمه للأمام حتى نفتح التنفس. وهذه طبعا العملية والفيديو واضح في عملية استئصال اللهاء المرنة بالليزر، عملية بسيطة مو أكثر من 10 دقائق داخل التخدير الموضعي. إلى هنا أحبتي المشاهدين نأتي إلى نهاية حلقة هذا اليوم من برنامج المنهاج الطبي. نأمل أن نلتقيكم في حلقات أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.